سلام، نتمنى الفيديو اليوم يلقاكم بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. نبداو معكم الخدمة ديال نص الطوق. بالحقيقة مهرس اليبره باش كنخدموا اليبره د الجوهر رقيقه مرة. الخيط كنخدم بالخيط الكبير، يعني الخيط اللي كيعمل 8 دراهم، ماشي ديك البوبينه الصغيرة 2 دراهم حيت كتقطع دغيا. كنمشي بثلاثة د الحجيرات، اليبره كنخرجها في الحجرة الوسطية بالعقيقه الوسطية، وكنمشي بهذه الطريقة هذه باش كيجيني العبار هو هذاك، يعني متقن، ما كيجينيش شي جهة غليظة وجهه رقيقه. كنستمر بهذه الطريقة هذه حتى الاخر. انا كنزرب معكم الفيديو شويش، يعني ما مزرباهش بزاف، مزرباه شويش لان ما يمكنش نعملو معكم نخليه بالطريقة ديالو هي هذيك، غادي يجي طويل بزاف. وكاين الناس اللي ما كيبغيوش الفيديو طويل، كل واحد وكيفاش. كاين كيجوني في التعاليق بان ما نزربش الفيديو نخليه كيف ما هو، ولكن اذا خليته كيف ما هو زعما غادي يجيكم الملل بصراحة والله العظيم. هذاك الشيء كنحاول نزربو غير شوية، ولكن طريقه الخدمة ديالو كتبقى يعني واضحة باينة، يعني ماشي شي حاجة اللي ما بايناش. نزرب شي شوية وصافي. انا كنحاول نخدم معكم بياسه من الاول حتى الاخر باش اللي ما عارفش الطريقة، يعني الطريقة تبان له كاملة، ما كنبغيش نقطع فيها. على داكشي كنزربها شوية وما كنبغيش نقطع فيها. نخدمو هنايا العريش حتى هو بنفس الطريقة. هاد الرشيمه هادي كتجي في نص طوق قفيطان اولا قندوره اولا فاش ما حبيتي تعملها كتعملها، يعني الرشمه هي هادي وانتينا كتفنن فين تحطها. هي كتجي نص طوق، كتجي غزاله دايرة على الطوق القندوره اولا الطوق القفيطه اللي كيجي مشدود اولا، يعني كتجي زوينة احسن ما يبقى هكاك خاوي. انا عامله لكم غير النص د الرشمه، لان اذا عملتها كاملة ما غادي تبانش مزيان في الخدمة ديالها، غادي تبان بعيدة بزاف. لهذا عملت لكم غير النص ديالها، وانتم يعني النص الاخر فحال نفس الشيء، يعني غير هاد الجهة كتقلبها لجهة اخرى وكترشم بها. بالنسبة للرشمه، الناس اللي كيسولوا على الرشمه بعد 24 ساعة كنحطها لكم في المنتدى، اللي بغاها الرشيمات كاملين اللي كنخدمهم معكم، الرشيمات كاملين كنحطهم تما في المنتدى، اللي بغاها يمشي زعما للمنتدى وياخذها. مرحبا. كنستمروا بنفس الطريقة حتى كنساليو العريش كلهم، عاد نرجعوا نخدموا معكم الوريقات. بقاو معنا حتى الاخر الفيديو. الوريقات غادي نخدموهم بالعقيق خضر والعقيق مكور ماشي مهرس. واذا بغيتي نتينا تخدموهم بالعقيق مهرس غتخدموهم بالعقيق مهرس، يعني نتينا والذوق ديالك كيف ما بغيتي. وغادي نخدموا الوريده الوسطية، غادي نخدموها بالغيطه حتى هي فيها عاطيه الالوان، وغنعملوا عليها غير شي حجيرات رقيقين صغيورين زعما كاين في داك الوسط الورده. يعني نتوما بقاو معنا حتى الاخر باش تشوفوا الرسمة كيفاش غادي تجي كاملة.